اليوم اختي جبت لك واحد سر خطير في تبييض البشره. راه مستحيل ما تبيضيش واخا الوجه ديالك يكون حالته كتغطي غير بلي فون دو تان، يعني باش ما يبانش الوجه ديالك يعني فيه تصبغات. بهاد الوصفه اللي غنعطيك اليوم الوجه ديالك غادي يولي صافي، غيتنقى، غادي يولي بيض حليب، غتهني من التصبغات، غتهني من الاثار ديال الحبوب ومن ديك الزروقيه اللي كتبقى ديال الحبوب خايبه ومن الرؤوس السوداء وحتى الخلايا ديال الجلد الميته. الا عندك الكلف في البشره ديالك غادي يطير بهاد الوصفه هذه. غير تبعي معايا النصائح اللي غنعطيك، وهاد الوصفه ديريها حتى الجسم ديالك الا كان ما صافيش ليك. هاد الوصفه غتبيض لك الجسم ديالك، والسواد ديال 20 عام البنات كطيروا هاد الوصفه هذه. المهم تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير، ولكن جيبوا واحد الورقه وستيروها البنات. هاد الوصفه خاصها تبقى عندكم، يعني تعقلوا عليها وتبقى عندكم، كتعطي واحد النتيجه خياليه البنات في التبييض، وانتم ما شاء الله غتجربوها وانتم حكموا على النتيجه. والوصفه اللي اول مره غنبارطاجيها معكم، يعني بالطريقه ديالي غنبارطاجيها معكم لاول مره. فنتمنى انكم تدعموني خواتاتي باللايكات ديالكم، شجعوني باش هكا الفيديو يشوفوه ناس اخرين. فانتم هما اللي يعني كتشجعوني وكتخليو ان الفيديوهات ديالي كيبانوا عند ناس اخرين. فشكرا لكم بزاف بزاف، ونتمنى انكم تخليو لي واحد اللايك، ما تبخلوش عليا حبابي، وخليو لي شي تعليق زوين من بعد ما ان شاء الله تشوفوا الفيديو. واللي جديده معايا في القناه تنرحب بك وتنقول لك اشتركي معايا وفعلي زر الجرس هكا باش يوصلك الجديد. ومن طبيعه الحال الى عجبك المحتوى ديالي فغادي نبداو على بركه الله. الوصفه ديالنا ديال اليوم غادي نحتاجو فيها الصابون ديال دوف. شاركت معكم العديد من الوصفات، واللي يعني العديد من المتتبعات عجبوهم الوصفات ديالي وعطوهم نتيجه، وكيرجعوا عندي التعليقات كيكتبوا لي ان الوصفه ناجحه. فشكرا لكم بزاف بزاف، وشكرا على الثقه ديالكم في القناه. فانتم كتعطوني واحد الطاقه صراحه ايجابيه باش انني كنزيد، يعني كندير واحد المجهود وكنجيب لكم وصفات يعني اللي كنجربها تنخدم عليها، يعني باش كنعرف انها غتعطي نتيجه عاد باش كنشاركها معكم. المهم بالنسبه للكميه ديال الصابون هي كتبقى على حسب يعني الكميه اللي بغيتو ديروا نتوما، ولكن غنعطيكم القياس اللي درت انا. درت تقريبا عندي هنايا واحد 5 المعالق كبار ديال المبشور صابون دوف كيف ما كتشوفوا معايا. وممكن ديروا اي نوعيه ديال الصابون ديال دوف اللي متوفر لكم. كيف ما تنقول لكم دائما يعني كنلقى الاسئله في التعليقات، فممكن اختي ديري اي نوعيه ديال الصابون ديال دوف. فيه بزاف ديال الانواع، سواء ديال الحامض اولا ديال الرمان اولا ديال زبده الشيا اولا دوف العادي كيف ما كتشوفي معايا هنا في الفيديو، يعني لك انت الاختيار. عندنا ثاني مكون هو اللفت، كنسميوه يعني في المغرب باللفت، بالنسبه يعني للعراق تيسميوه بالفجل. المهم انا اكتشفت هادشي من خلال التعليقات ديالكم. المهم كناخذوا اللفت كنقشروه وتنحكوه في الحكاكه، يعني نفس الشيء غادي نديروه مع اللفت. الطريقه اللي درناها يعني في الاول ديال الصابون تنعاودوا يعني نفس الطريقه غنديروها بالنسبه لللفت. انا استعملت هنايا واحد اللفته يعني متوسطه كيف ما شفتوا معايا، يعني ماشي لفته صغيره وماشي لفته يعني كبيره، لفته متوسطه كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نحكها في الحكاكه ومن بعد غنرجع معكم. دابا انا حكيتها البنات في الحكاكه كيف ما كتشوفوا معايا. هاد الطريقه هذه اللي غادي نشارك معكم اليوم جربوها غترحموني عليها. اللي عروسه واللي عندها شي مناسبه قريبه دير ليا هاد الوصفه هذه وتشوف الجسم ديالها كيفاش غادي يولي والبشره ديالها كيفاش غادي تولي. استغني ليا على المكياج اختي، استغني ليا على المكياج، استغني ليا على اي حاجه كديريها للوجه ديالك باش كتغطي داك الزروقيه ديال الحبوب ولا الاطراس ديال الحبوب، غادي تهني منهم في مره. المهم هنا بالنسبه للحليب درت كاس ديال الحليب كيف ما كتشوفوا معايا، كاس عادي ديال الحليب، وكتزيدوا عليه اللفت اللي حكيتوه في الحكاكه. غير تكون حكاكه رقيقه البنات، يعني الحكاكه اللي عندكم رقيقه في الدار هي اللي غادي تحكوا فيها هاد الوصفه. المهم غادي نضيفوا داك اللفت اللي حكيناه وكنخلطوه مزيان بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا معايا. دابا غادي نديه على نار متوسطه، غادي نخليوه حتى يعني يطبخ لينا مزيان ويبان لكم صافي يعني طبخ مزيان. المهم تقريبا نقول لكم اقل من 10 دقائق البنات، اقل من 10 دقائق. ما تخليوش عاوتاني حتى يفوت الوقت ديالو، يعني يبان لك غلا مزيان، حركيه مزيان يبان لك غلا صافي غادي تحيديه. المهم انا غنوريكم هنايا المراحل ديال هاد الوصفه هذه باش ان شاء الله تنجح معاكم. دابا هانتوما البنات انا رديت لكم فوق البوطه يعني الكاميرا باش تشوفوا معايا، واخا داك البخار تيطلع للكاميرا ماشي مشكل. المهم هو تشوفوا نتوما يعني الوصفه يعني بالتفاصيل ديالها.
هنا من بعد ما تيبدا يغلى لينا داك الحليب مع الصابون، هانتوما بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا. صافي دابا طفيت عليه. المهم البنات كيف ما كتشوفوا معايا دابا انا حيدته من النار. بالنسبه لهذا الخليط ديال الحليب مع اللفت راه تيبقى الحليب عادي، يعني ما كيخسر ما حتى شي حاجه. هانتوما كي كتشوفوا معايا بالنسبه لذاك اللفت بحال كيطيب بحال كيتسلق يعني مع الحليب. هانتوما كي كتشوفوا معايا ضروري داكشي علاش قلت لكم حكوه في الحكاكه الرقيقه باش دغيا يعني ملي غديروه على النار دغيا غادي بحال يطيب في ذاك الوقت اللي هو يعني وقت قصير، قل من 10 دقائق غيبان لكم اللفت يعني تقريبا طاب. دابا غادي نزيدو داك الصابون اللي حكيناه من قبل. الصابون تتحكوه من قبل البنات وكتوجدوه باش ملي غتحيدوا هذا الخليط من على النار كتضيفوا الصابون مباشره للخليط وكتحركوه مزيان. هانتوما كي كتشوفوا معايا دابا غادي نخلط مزيان هذا الصابون حتى يذوب لي يعني تقريبا مع الخليط وهو سخون. وغادي من بعد ما غادي يبرد غادي نرجع معكم باش تشوفوا معايا ان شاء الله باقي يعني التتمه ديال التحضير ديال هذه الوصفه. وراه خصكم البنات غير تزعموا وتحيدوا العجز. دابا الحال شويه بدا كيسخن. تهلاو في راسكم، ديروا وصفات البشره ديالكم، تهلاو في الجسم ديالكم. وبالنسبه يعني الوصفات ديال الشعر ان شاء الله غادي نحط لكم في هذا الاسبوع هذا وصفات يعني ديال الشعر. وحطيت لكم واحد الوصفه ديال تطويل الشعر البنات زوينه حطيتها لكم الاسبوع اللي فات. هذيك الوصفه يعني بزاف اللي غادي يجربوها ان شاء الله وغتعطيهم نتيجه انا متاكده، لانها وصفه يعني مجربه. ومازال ان شاء الله غنحط لكم وصفات يعني في هذا الاسبوع ديال ترطيب الشعر وديال تطويل الشعر، ونحط لكم تبريمات ان شاء الله. شحال ما حطيت لكم شي تبريمه. المهم دابا غنرجعوا الوصفه ديالنا من بعد ما تيبرد لينا تقريبا داك الخليط. غادي ناخذوا الخلاط الكهربائي وغنديروا فيه الخليط ديالنا اللي فيه دوك المكونات وغادي نطحنهم مزيان حتى يولي ليا الخليط بحال الكريم. يعني طحنوهم مزيان البنات وتشوفوا داك الخليط كيفاش ولا. الا ما طحنش مزيان تعاودي طحنيه حتى يولي لك الخليط بحال الكريم. المهم انا غنمشي دابا نطحنو وغنرجع معكم باش تشوفوا معايا ان شاء الله الكماله ديال هذا الشيء. دابا انا طحنت الخليط حتى ولا يعني بحال الكريم. ودابا غادي نصفيوه هكا يعني في الصفايه كيف ما غتشوفوا معايا. علاش غنصفيوه؟ باش لا بقاو شي طريفات غلاض ولا شي حاجه غادي يتحيدوا يعني هنايا غيبقاو في الصفايه. المهم غنصفي هذه الكميه اللي عندي وغنرجع معكم ان شاء الله باش نكملوا باقي تتمه يعني الفيديو وتشوفوا معايا ان شاء الله كيفاش غتستعملوا هذه الوصفه بالنسبه للجسم وحتى يعني بالنسبه للبشره. وهذا الكريم البنات يعني واخا نعيا نشكروا لكم خاصكم ضروري جربوه ردوا عليا الخبار. بغيتكم كلكم صراحه كلكم تمشيو ديروا هذه الوصفه هذه يعني في قريب ديروها وتقولوا لي كي جاتكم. صراحه انا عجباتني وبغيت نتقاسمها معكم. واي حاجه كتعجبني واي حاجه كتعطيني نتيجه كنقول ولا بد نشاركها مع البنات. المهم دابا من بعد ما صفيت هذاك الخليط اللي عندي هانتوما كي كتشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. دابا صافي راه صفيته مزيان وصراحه ما لقيتش يعني فيه شي حاجه شي طريفات غلاض ولا شي حاجه. المهم صفيته باش نتوما الا ما طحنش لكم الخليط مزيان ولا شي حاجه تصفيوه وما يبقاش لكم داكشي يعني غليظ دوك الطريفات غلاضين. المهم دابا غادي نضيف النشا تقريبا غنضيفوا ملعقه كبيره يعني لهاد المكونات هادو. بالنسبه للنشا كيخلي ان هاد الكريم يعني يجي على شكل كريم. يعني هذا الخليط هذا اللي غادي نحضروه غيجي على شكل كريم. وحتى يعني النشا واحد العنصر كيف ما كتعرفوا مبيض للجسم تيعطينا التبييض تيعطينا التفتيح للبشره ديالنا والجسم ديالنا. المهم ضفت انا ملعقه كبيره كيف ما كتشوفوا معايا. دابا غادي نخلط مزيان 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 نتوما بهذا الشكل هذا حتى يذوب داك النشا مزيان وما يبقاش مكور هنايا في الخليط. ضروري من هذه المرحله هذه يعني كتخلطوه مزيان. ردوا البال باش ما يبقاش لكم داك النشا مكور. الا بقى مكور راه ما غيجيكمش داك الكريم ديالكم مزيان. المهم غادي نخلطوه مزيان وغادي نردو على النار تقريبا واحد 4 دقائق. الى يعني كثرتي غتخليه 4 دقائق ويقدر يدير لك غير 2 دقائق 3 دقائق على حسب النار. خاصها تكون يعني مهيله وحركي يعني ما تغفليش عليه. ضروري تبقاي قابطه يعني الكاسرونه اولا داك الاناء اللي غادي تحضري فيه الوصفه وتبقاي تحركي.
باش ما يخسرش لك الكريم ديالك. من بعد ما غادي تحيديه راه غادي يولي على شكل كريم. هو يعني كيبرد وهو كيتقال حتى كيولي على شكل كريم كيف ما كتشوفوا معايا. صافي هذه هي الوصفه ديالنا. بالنسبه يعني للوجه كتخليوها 20 دقيقه وكتغسلوا يعني البشره ديالكم بالماء دافي. من بعد غادي تغسلي بالماء بارد كيشد البشره، يعني كيجبد لك البشره ديالك ما كترهش لك في واحد السن اللي مبكر. ثاني حاجه كيسد المسام اللي كيكونوا واسعين وكيخلي البشره يعني فيها واحد النضاره اللي زوينه. اما بالنسبه للجسم فهاد الكريم تطبقيه على اي منطقه عندك في الجسم ديالك، سواء العنق ديالك او لا رجيلاتك او لا مهم المرفقين او لا اي مكان في جسمك. كتخليه نص ساعه، ممكن تخليه حتى اكثر. يعني الا كان عندك كتشقاي وداكشي ممكن تطبقيه على الجسم ديالك وتلبسي شي حاجه واسعه وتبقاي كديري شغل الدار واحد جوج سوايع كاع. وممكن تخليه حتى ل3 ساعات وكتغسلي الجسم ديالك. هذا الكريم البنات كتحتفظوا به في الثلاجه صالح لمده اسبوع، كتبقاو تستعملوه بشكل يومي سواء للجسم او لا للوجه. راه سيعطي واحد النتائج رائعه يعني في التبييض. نتمنى ان شاء الله تجربوه وتخليوا لي الاراء ديالكم في التعليقات، واللي بغات تسولني على شي حاجه مرحبا تبعت التعليقات وتخليها ليا، نجاوبكم ان شاء الله بكل فرح وفي امان الله.